مرحباً يا أصدقائي. اليوم سنذهب في رحلة ممتعة إلى المزرعة، وسنتعرف على حيوانات لطيفة، وسنستمع إلى أصواتها الحقيقية. هيا بنا نبدأ. هذه بقرة. البقرة حيوان كبير ولطيف، تعيش في المزرعة مع المزارع، وتأكل العشب الأخضر كل يوم. البقرة تعطينا الحليب اللذيذ. بقرة بقرة. هذا خروف. الخروف صوفه ناعم ودافئ، يحب الجري في المزرعة ويعيش مع باقي الحيوانات. يبدو الخروف لطيفاً جداً. خروف خروف. هذه دجاجة. الدجاجة تمشي في المزرعة طوال اليوم، وتبحث عن الطعام والحبوب. الدجاجة تبيض البيض، والبيض مفيد ولذيذ. دجاجة دجاجة. هذا ديك. الديك له ريش جميل وصوت عال. يستيقظ مبكراً كل صباح، ويوقظ جميع الحيوانات في المزرعة. ديك ديك. هذا حصان. الحصان حيوان سريع وقوي، يحب الجري والقفز، ويساعد المزارع أحياناً في المزرعة. حصان حصان. هذا ماعز. الماعز يحب القفز فوق الصخور، ويحب أكل النباتات والأعشاب. إنه حيوان نشيط ومضحك. ماعز ماعز. هذه بطة. البطة تحب الماء كثيراً، وتسبح في البحيرة الصغيرة. تمشي البطة بطريقة مضحكة ولطيفة. بطة بطة. هذه قطة لطيفة. القطة تحب اللعب والنوم، وتحب الجلوس في الأماكن الدافئة. أحياناً تطارد الفئران في المزرعة. قطة قطة. هذا كلب. الكلب صديق وفي للمزارع، يحرس المزرعة، ويحب اللعب والجري كثيراً. كلب كلب.
والآن يا أصدقائي، هيا نلعب لعبة ممتعة. سنستمع إلى صوت حيوان، وأنتم حاولوا أن تخمنوا من هو. استمعوا جيداً. نعم، إنها البقرة. أحسنتم، إنها القطة. إنه الكلب. إنه الديك. أحسنتم، إنه الخروف. إنه الماعز. نعم، إنها البطة. إنه الحصان. رائع، إنها الدجاجة. واو، أنتم رائعون حقاً. تعرفنا اليوم على حيوانات المزرعة وأصواتها. بقرة بقرة. خروف خروف. دجاجة دجاجة. ديك ديك. حصان حصان. ماعز ماعز. بطة بطة. قطة قطة. كلب كلب. إلى اللقاء في مغامرة جديدة مع بابل بي. تأكدوا من الاشتراك في قناة بابل بي للمزيد من التعلم والمرح كل يوم.